سألت نفسي كثيرا: هل هذا العالم جيد أم يمتلئ بالكراهية؟ إذا كان العالم ليس مثالي، لماذا يقف الناس ولا يحققون أحلامهم؟ هذه الحياة عليهم صعبة أم أنهم ضعفاء؟ دائما ما كنت كثير التفكير وأحاول أن أكون رجلا جيد، ليس مقاتلا قوي وحسب، ولكن رجل جيد يحترمه الناس. My last name is Lee, Bruce Lee. I was born in San Francisco in 1940. I'm 24 right now. العالم قد يكون صعبا عليك، ولكن هل يجب أن يكون لديك قدرة تحمل ضعيفة وتقول أن الحياة صعبة، أم أنك يجب أن تمتلك قوة تحرق أي تحدي أمامها؟ إذا ضربتك الحياة بقسوة، كيف تقف وتستسلم؟ أتسمعني جيدا؟ كيف تستسلم؟ كنت كل يوم أمارس التمارين وروتيني في التدريبات، كانت تدريبات شاقة جدا، لكن أتعلم، كنت أقول لنفسي إنه تحدي. هل هذا التحدي سيكون أقوى مني، أم أنني لدي عقل وإرادة تحرق من يفكر في إطفائها؟ منذ أن كنت طفلا كانت لدي هذه الرغبة الغريزية للتوسع والنمو. قبل ذلك قلت لتلميذي: اكتب ما يأتي، أي شخص يريد منازلتي بغض النظر عن الوقت أو عن المكان سأكون مستعد. أتعرف ما السبب؟ لم يكن الهدف هو الانتصار والتغلب على الآخرين. نعم، كنت أتدرب كل يوم لتحقيق ذلك، ولكن كان هدفي أوسع من ذلك. كنت أريد أن أبتكر أسلوبا جديد في الفنون القتالية. أتعلم ما هي أفضل طريقة لذلك؟ إنها تلقي الضربات. عندما يأتيني خبير فنون قتالية مخضرم وأنافسه، كل منا لديه أسلوب وقوة، ولكن عندما يتفوق علي في مهارة ما وأتلقى ضربة منه، فسأتعلم وسأكون أقوى من قبل. ليس المهم أن أنتصر أو ينتصر علي، المهم أن أكتسب خبرة، فإن انتصرت فسأتعلم، وإن خسرت فسأتعلم أكثر. هل لديك الشجاعة يا صديقي بأن تتقبل أن الحياة ستضربك يوما ما؟ تذكر دائما أنها أفضل وسيلة للتعلم لكي تصبح قوي. لا تهدر الطاقة على المخاوف أو الأفكار السلبية، استوعب ما هو مفيد، تجاهل ما ليس لك، حاول دائما أن تجتمع بالأصدقاء الطيبين. هناك مثل صيني يقول: يمكن أن تحظى بالكثير من الأصدقاء، لكن قلة منهم يعدون أصدقاء حقيقيين. يتوجب عليك أن تتوغل عميقا بداخلك وتسأل نفسك: من تريد أن تكون؟ ما الذي يجعلك سعيدا؟ حسنا، سأسألك سؤالا آخر: لماذا لا تكون الأفضل؟ هذا السؤال كنت أسأله لنفسي دائما. لماذا لا أكون الأفضل في الفنون القتالية؟ لماذا لا أكون الأفضل في التمثيل؟ لماذا لا أكون الأفضل في كل خطوة في حياتي؟ منذ أن كنت طفلا كانت لدي هذه الرغبة الغريزية للتوسع والنمو. بالنسبة لي، وظيفة وواجب الإنسان هو التنمية المخلصة والصادقة لإمكانياته. لذلك صدقا كنت أواجه خبيرا للفنون القتالية، كنت أحذر فقط من الخبير الذي يتقن فنه، فأنا لا أخشى الرجل الذي مارس 10,000 ركلة مختلفة لمرة واحدة، ولكن أخشى الرجل الذي مارس ركلة واحدة ل1000 مرة. الإتقان والممارسة المستمرة هو أهم شيء، فيجب عليك أن تلتزم بخطة يومية تزيد من مهاراتك وتحسن من مستوى تفكيرك. اطرد المشاعر السلبية، حاول أن تسامح الآخرين، وقبل ذلك حاول أن تسامح نفسك، وتذكر دائما الأخطاء هي دائما قابلة للغفران، إذا كان لدى المرء الشجاعة لقبولها وتغييرها للأفضل. مفتاح كل شيء هو العقل، فدائما حاول أن تستوعب ما هو مفيد وتجاهل ما ليس كذلك. أضف ما هو فريد من نوعه. بدون العمل العقل لا قيمة له. كل شيء يمكن أن يتحرك بداية من عقلك، ولكن انتبه جيدا، إذا كنت تقضي الكثير من الوقت في التفكير في شيء فلن تنجزه أبدا. اجعل خطوة واحدة على الأقل محددة يوميا نحو هدفك. المعلم لا يمكنه أبدا وهب الحقيقة بالكامل، ابحث بداخل ذاتك. المعلم مرشد وموجه، ولكن كل شخص يجب أن يجد الحقيقة بنفسه. حاول دائما أن تستخدم عقلك كثيرا وتفكر قبل أن يتحرك لسانك، حينها ستكون حكيما. لا تقلد الآخرين ولا تقلد خطواتهم أبدا، يمكنك أن تتعلم منهم، ولكن أنت لك شخصية فريدة ينبغي أن تظهر للعالم. وكن مؤمنا وواثقا بنفسك، عندها ستنجح. الشخص الأخطر هو الذي يستمع ويفكر ويلاحظ لكي يتحسن. وتذكر دائما أن النجاح رحلة ممتعة عليك أن تسعى لها.
دائما ثق بنفسك وقدراتك. أحب دائما أن تقول: فلتذهب الظروف إلى الجحيم، أنا من يصنع الفرص. التفاخر هو ما يعتقد الحمقى أنه تحقيق للمجد، فكن متواضعا محبا للخير، فتذكر دائما معلوماتك ستعطيك القوة، ولكن شخصيتك ستعطيك الاحترام. إن أعجبتك الحلقة لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة حتى يصلك كل ما هو جديد، وننتظر رأيك في التعليقات.